عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Donc actuellement غنديرو l'exercice numéro 3 من الكور ديال لي فونكسيون اكسبونونسيال. غادي نديرو دراسة ديال واحد الدالة. دونك التمرين كيقول considérons la fonction f définie par f de x تساوي racine de exponentielle moins x moins exponentielle moins 2x. Première question, on va déterminer df et calculer les limites dans les bornes de f. Deuxième question, étudier la continuité et la dérivabilité يعني الاتصال والاشتقاق de la fonction f à droite de 0 et interpréter géométriquement le résultat obtenu. La troisième question, étudier les variations de f et dresser son tableau de variation. Et la dernière question, c'est la construction de la courbe de la fonction f. Donc, نبداو التمرين. Première question, on a d de f. Donc, on a d de f est égal, d de f est égal, x appartient à R, tel que, donc on a le racine, donc les dards de la racine sont positifs, يعني supérieur ou égal à 0, يعني exponentielle moins x moins exponentielle moins 2x sont supérieur ou égal à 0, يعني exponentielle moins x moins exponentielle moins 2x خاص supérieur ou égal à 0. مزيان. دونك هنايا شنو غادي نديرو هنايا؟ دونك هنايا شحال كيساوي لنا هادشي؟ دونك هادشي كيساوي لنا x appartient à R tel que نعملو هنا بإكسبونونسيال موان x. اوكي، دونك هنا عملنا بإكسبونونسيال موان x راه غتبقى لنا 1 موان إكسبونونسيال موان x. اوكي، دونك هادي هنا عملنا بإكسبونونسيال موان x باسكو إكسبونونسيال موان 2x هي إكسبونونسيال موان x فوا إكسبونونسيال موان x. داكوغ، دونك هذا supérieur ou égal à 0. مزيان، نسدو هاد لابورن هادي. دونك هنايا شنو غادي نديرو؟ دونك هنايا غادي نديرو إيتيغال x appartient à R tel que شنو 1 moins l'exponentielle moins x خاص يكون supérieur ou égal à 0. صافي. علاش؟ تقول l'écart exponentielle moins x strictement positif. H, quel que soit x, appartient à R. Ok? Donc, c'est strictement positif. Non, exponentielle moins x facteur de 1 moins exponentielle moins x positif. Donc, هذا هو اللي غادي يكون positif. مسألة logique, d'accord? Donc, d de f غادي تساوي لنا x appartient à R tel que x1 supérieur ou égal à exponentielle moins x, يعني 1 exponentielle moins x inférieur ou égal à 1. D'accord? Ok. Donc, هادشي شحال كيساوي لنا x appartient à R tel que exponentielle moins x inférieur ou égal à 1, donc moins x inférieur ou égal à ln de 1. La propriété عندنا قاعدة في الدرس تقول لنا هادي، كتقول لنا بأن كتقول لنا بلي exponentielle a supérieur ou égal à b هادشي implique بلي a supérieur ou égal à ln de b. d'accord. ونفس الشيء بالنسبة للتساوي ونفس الشيء بالنسبة لأصغر من أو يساوي. d'accord. مزيان. دونك هادشي شحال كيساوي لينا x appartient à R tel que moins x inférieur ou égal à ln de 1 اللي هي 0. دونك هادشي شحال كيساوي لينا كيساوي لنا x appartient à R tel que moins x négatif, donc x غادي يكون positif. d'accord. مزيان. alors d de f شحال كتساوي هي 0. d'accord, plus l'infini. مزيان. من بعد طلب لنا قال لك et calculer les limites dans les bornes de df. مزيان.
Donc on a limite, غادي نبداو بالليميت طون x tend vers donc limite طون x tend vers plus l'infini ديال f de x شحال كتساوي لينا كتساوي لنا هي limite طون x tend vers plus l'infini ديال racine de exponentielle x moins exponentielle moins 2x. Ok. Donc غادي نحسبوها directement. Donc غادي كتعطينا 0 parce que exponentielle ديال limite plus l'infini ديال moins x هي moins l'infini و l'exponentielle ديال moins l'infini هي 0. ونفس الشيء هنايا limite plus l'infini ديال moins 2x هي moins l'infini l'exponentielle ديال moins l'infini هي 0. 0 moins 0 هي 0 جذر 0 هي 0. دونك غادي تعطيك في الأخير هي صفر. غادي نبينو ليك علاش دابا غادي نقولو ليه خاصك تقول لي كار لا ليميت طون x tend vers plus l'infini ديال موان x تساوي موان لا ليميت دو x tend vers plus l'infini ديال x اللي كتساوي موان لانفيني. داكوغ غادي تقول ليه افيك خاصك تبين ليه كلشي ليميت طون x tend vers plus l'infini ديال x كتساوي هي plus l'infini. Donc automatiquement la limite طون x tend vers plus l'infini ديال exponentielle moins x غادي تساوي هي شحال هي 0. داكوغ هاد الأولى. الثانية غادي نقولو ليه la limite طون x tend vers plus l'infini ديال moins 2x كتساوي هي moins 2 fois limite طون x tend vers plus l'infini ديال x اللي كتساوي موان لانفيني. افيك ليميت طون x tend vers plus l'infini ديال x تساوي بلوس لانفيني. قلنا هاديك الساعات موان 2 في بلوس لانفيني هي موان لانفيني. دونك لا ليميت طون x tend vers plus l'infini ديال exponentielle moins 2x شحال كتساوي 0 صافي. دونك هادي ليميت طون x tend vers plus l'infini ديال جذر exponentielle moins x moins exponentielle moins 2x كتعطينا 0. دونك هاد الأولى مشات. الثانية on a la limite طون x tend vers 0 plus ديال f de x كتساوي f0. علاش؟ باسكو x باسكو الدالة معرفة في الصفر عندنا الصفر لداخل. اوكي. و f0 شحال كتساوي كتساوي هي جذر exponentielle moins 0 moins exponentielle moins 2 fois 0. exponentielle moins 0 هي exponentielle 0 اللي هي واحد و exponentielle moins 2 fois 0 هي exponentielle 0 اللي هي واحد. واحد ناقص واحد هي صفر جذر صفر هي صفر. داكوغ. دونك هنايا غادي تعطينا هادي هي 0. دونك احنا حسبنا دي ليميت دون لي بورن دو d de f. Deuxième question, قالك étudier la continuité et la dérivabilité de la fonction f à droite de 0 et interpréter géométriquement le résultat. Donc, deuxième question, on a étudier dans la continuité la limite en x tend vers 0 plus ديال f de x تساوي la limite طون x tend vers 0 plus ديال racine de exponentielle moins x ok moins exponentielle moins 2x. مزيان. دونك شحال تعطينا هذا تعويض مباشر ديريكت غادي تعطينا exponentielle moins 0 moins exponentielle moins 2 fois 0 ok اللي هي racine exponentielle 0 moins exponentielle 0 اللي هي racine 1 moins 1 اللي هي 0 في الأخير فينالمون. اوكي. اي اشنو عندنا اي اف دو 0 كتساوي هي racine de exponentielle moins 0 moins exponentielle moins 2 fois 0 ok اللي هي racine ديال exponentielle 0 moins exponentielle 0 اللي هي racine de 1 moins 1 ok moins 1 اللي هي 0. دونك لقينا بلي ليميت طون x tend vers 0 بلس ديال f de x كتساوي f دو 0 اوكي.
Donc la limite x tend vers 0 plus il y a f de x كتساوي 0 et par définition puisque la limite x tend vers 0 plus il y a f de x تساوي f de 0 donc اشنو غادي نقول لي automatiquement غنقول لي بلي f est contenu dans le point à droite du point 0 ok à droite de 0 مزيان et par la suite f est contenu à droite de 0 donc الشق على la partie الاولى من السؤال جاوبنا عليها دابا la deuxième partie دونك دابا نشوفوا لا ديريفابيليتي يعني نشوفوا واش f dérivable sur dérivable en 0 plus يعني à droite de 0 donc on a غادي نحسبوا la limite x tend vers 0 plus ديال f de x moins f de 0 sur x moins 0 مزيان دونك هادشي شحال كيساوي لنا هادشي هذا هادشي غادي يساوي لنا la limite x tend vers 0 plus ديال racine exponentielle moins x moins exponentielle moins 2x ok و f de 0 هي 0 donc moins 0 sur x donc هادشي شحال كيعطينا هادشي هذا la limite x tend vers 0 plus ok ديال racine ديال exponentielle moins x moins exponentielle moins 2x sur x ok دونك هنا درنا حساب مباشر عطيتينا صفر على صفر اللي هو شكل غير محدد دونك غادي نشوفو شي طريقة دونك غادي يعطينا la limite x tend vers 0 plus ديال racine ديال exponentielle moins x moins exponentielle moins 2x ok puisque x tend vers 0 plus يعني x supérieur strictement à 0 donc x là il y a la valeur absolue de x ok donc sur la valeur absolue de x il y a x nil parce que x tend vers 0 plus مزيان donc شحال كيعطينا هادشي la limite x tend vers 0 plus la valeur absolue de x هي racine de x au carré مزيان والفوق غادي نديرو racine ديال exponentielle moins x moins exponentielle moins 2x مزيان دونك هادشي شحال غادي يعطينا هادشي هذا دونك شحال كيعطينا la limite x tend vers 0 plus نجمعهم في جذر واحد يعني جذر exponentielle moins x moins exponentielle moins 2x sur x au carré مزيان دونك هادشي شحال غادي يعطينا هادشي هذا هنايا شنو غادي نديرو هنايا ممكن نعملو باكسبونونسيال moins x d'accord ok donc نعملو exponentielle moins x عطينا la limite x tend vers 0 plus ديال racine ديال exponentielle moins x facteur ou la moins exponentielle moins x facteur de exponentielle هنا عندنا الموان ok facteur de exponentielle moins x moins 1 sur x au carré ok مزيان donc هادشي شحال غادي يعطينا هادشي هذا يعطينا limite x tend vers 0 plus ديال racine ديال exponentielle moins x sur moins x ياك تبع معايا مزيان fois exponentielle moins x moins 1 sur moins x ما درت والو moins x fois moins x هي x au carré d'accord مزيان دونك هنايا اشنو غادي نديرو نقدروا نفرقوا هاد الجوج هادو اون فوا غادي نشوف عندنا هذا ستريكتومون بوزيتيف وهذا نيجاتيف دونك هذا نيجاتيف وهذا نيجاتيف دونك ما عنديش الحق انني نفرقهم داكوغ الا في واحد الحاله ان ندير هذا الموان ياك
وندير لهذا الموان. اوكي مزيان. كيفاش؟ يعني نخرجهم من الجذر، يعني ندير ليميت طون اكس طونفير زيرو بلس. داكوغ، نخرج هذا من الجذر ولكن لبست لي واحد الموان. اوكي، الا لبست لي واحد الموان غادي يولي اكسبونونسيال موان اكس سور اكس. داكوغ مزيان. باسكو هادو بجوجهم نيجاتيف. اوكي، هادو بجوجهم نيجاتيف. باردون، هنايا عندنا واحد الموان اكسبونونسيال اكس. داكوغ، جو سوي ديزولي، هذا بوزيتيف وهذا نيجاتيف. داكوغ، دونك اولا شوف، خليها نيت بحال هكا. داكوغ، دونك نحسبو ليميت طون اكس طونفير زيرو بلس ديال اكسبونونسيال موان اكس موان 1 سور موان اكس. داكوغ، اولا نكملو نيت، نكملو حسن. دونك شحال غادي يعطينا هادشي؟ لا ليميت طون اكس طونفير زيرو بلس ديال راسين موان اكسبونونسيال موان اكس سور موان اكس هي اكسبونونسيال موان اكس سور اكس فوا exponentielle moins x moins 1 sur moins x. مزيان. داكور. دونك شحال غادي يأتي لهاد الشي هذا؟ دونك شحال غادي يأتينا هاد الشي هذا؟ غادي يأتينا، دونك شحال غادي يأتينا هاد الشي هذا؟ غادي يساوي لا ليميت طون x طون فيغ زيرو بلس. دونك هذا بوزيتيف وهذا تا هو بوزيتيف باسكو اكسبونونسيال موان x موان 1 الا كان x طون فيغ زيرو بلس كيكون نيجاتيف، وهذا التحتاني نيجاتيف. دونك نيجاتيف على نيجاتيف هو بوزيتيف. دونك هذا بوزيتيف وهذا تا هو بوزيتيف. دونك نقدر نفرقهم جذرين. نكتب جذر اكسبونونسيال x سور x اكسبونونسيال موان x سور x فوا جذر اكسبونونسيال موان x موان 1 سور موان x. مزيان. دونك انا نديرو واحد شونجمون دو فاريابل. دونك نقولو لي calculons la limite طون x tend vers 0 plus ديال exponentielle moins x moins 1 sur moins x. Donc on pose t est égal à moins x. Si x tend vers 0 plus, donc t tend vers اشنو؟ إلا كانت عندنا هنايا moins x t tend vers quoi؟ t tend vers 0 ولكن 0 moins. D'accord? Alors la limite طون x tend vers 0 plus ديال exponentielle moins x moins 1 sur moins x كتساوي هي ليميت طون تي tend vers 0 moins ديال exponentielle t moins 1 sur t. وهادي كنعرفوها النهاياتية ديالي كتساوي واحد. دونك حنا خرجنا هادي. الوغ فينالمون la limite طون x tend vers 0 plus ديال f de x moins f0 sur x moins 0 شحال غادي تساوي لنا هادي؟ غادي تساوي لينا هي دونك كيما قلنا اكسبونونسيال موان x moins 1 sur moins x كتساوي 1. جذر واحد هي 1 وهادي شحال غادي تعطينا؟ اكسبونونسيال موان x هي اكسبونونسيال موان 0 اللي هي شحال؟ اللي هي 1 sur 0 بلس. دونك غادي تعطينا في الاخير هي بلس لانفيني. غتقول لي كار لا ليميت طون x tend vers 0 plus ديال exponentielle moins x كتساوي 1 la limite طون x tend vers 0 plus ديال x تساوي هي 0 plus و la limite طون x tend vers 0 plus ديال exponentielle moins x moins 1 sur moins x كتساوي 1. حسبناها. اوكي صافي مزيان.
صافي هادشي اللي عندنا، هذا البرهان لا كافي داكوغ. دونك خرجت لينا ليميتون اكس طون 0 بلس ديال اف دو اكس موان اف دو 0 سور اكس موان 0 كتساوي بلس لانفيني. الوغ لانتربريتاسيون جيوميتريك ديال هاد القضيه هادي اشنو غادي نقولو؟ دونك سيف admet un demi tangente verticale son équation x est égal à 0 à droite du point O, parce que f de 0 est à 0, et orienté يعني موجه vers اشنو؟ vers le haut là vers le bas. En limitant x tend vers 0 plus خرجت لك plus l'infini, donc vers le haut. علاش؟ باسكو عندك هنا 0 بلس وخرجت لك بلس انفيني، دونك غادي يكون فيغ لو. اوكي مزيان. دونك حنايا سالينا لا دوزيام كيستيون. دابا غندوزو لا تروازيام. قال لك étudier les variations de f يعني تغيرات f et dresser son tableau de variation. دونك غادي نحسبو f prime de x، ولكن قبل ما نحسبوها غادي نبينو بلي هاد f est dérivable sur l'intervalle 0 plus l'infini. ok donc هنا نسيت، هنايا خرجت لينا ليميتون x tend vers 0 plus ديال هادشي كيساوي plus l'infini، غادي نقولو ليه donc f n'est pas dérivable يعني غير قابل للاشتقاق en 0 plus. ok مزيان. donc on a troisième question قال لك étudier les variations. donc غادي نقول ليه on a f est dérivable sur l'intervalle 0 plus l'infini. ok donc غادي نقول ليه soit x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. on a f prime de x شحال كتساوي علاش تا خرجنا صفر من الجذر؟ علاش تا درنا صفر مفتوح؟ باسكو f prime est défini sur 0 plus l'infini مفتوح. باسكو d'ailleurs اصلا قلنا f est non dérivable sur 0 plus، يعني انها غير قابله للاشتقاق في 0 plus. دونك كيفاش غادي يكون المجال مغلوق في f prime؟ ديرو f prime ما غاديش يكون المجال مغلوق على 0 plus l'infini. دونك مجموعه التعريف ديال f prime غتكون معرفه في r plus étoile، باسكو صفر f غير قابله للاشتقاق في الصفر. داكوغ دونك كيفاش بغيتي تكون اف بريم معرفه في الصفر؟ سي امبوسيبل. دونك اف بريم غادي تكون معرفه في 0 بلس لانفيني، بحال مفتوحه على 0 ماشي مغلقه على 0. اوكي مزيان. دونك اف بريم دو اكس شحال كتساوي جذر اكسبونونسيال موان اكس موان اكسبونونسيال موان 2 اكس. اوكي بريم مزيان. دونك كنعرفوا بلي جذر اف بريم هي f prime sur 2 fois racine de f. donc pour هاد القاعدة كتعطينا exponentielle moins x moins exponentielle moins 2x prime ok sur 2 fois racine de exponentielle moins x moins exponentielle moins 2x. donc شحال كيعطينا هادشي f plus g prime il y a f prime plus g prime. ok donc كتعطينا exponentielle moins x prime moins exponentielle moins 2x prime. ok sur 2 fois racine exponentielle moins x moins exponentielle moins 2x. donc هادشي شحال غادي يعطينا هادشي هذا exponentielle moins x هي moins x prime fois exponentielle moins x exponentielle ux prime هي u prime x يعني اشتراك ديال ux fois exponentielle ux. القاعدة درناها في
les propriétés de l'exponentielle. Donc, on a moins 2x prime fois exponentielle moins 2x sur 2 fois racine de exponentielle moins exponentielle moins 2x. Ok? Donc, moins x prime c'est moins 1 fois exponentielle moins x. Ben non. Moins 2x prime, il y a moins 2, mais le moins à tous les plus 2 fois exponentielle moins 2x. Ok? Donc, sur 2 fois racine exponentielle moins x moins exponentielle moins 2x. D'accord. Donc, donc, il y a juste exponentielle moins x moins 2x. Donc, on a un exponentielle moins x. D'accord? Facteur de exponentielle, pardon, 2 exponentielle moins x moins 1. D'accord? Sur 2 fois racine exponentielle moins x moins exponentielle moins 2x. Ok? Donc, elle cherchera exponentielle moins x sur 2 fois racine exponentielle moins x moins exponentielle moins 2x. Ok? Fois 2 exponentielle moins x moins 1. Donc, exponentielle moins x strictement positive. Racine exponentielle moins x moins exponentielle moins 2x. هذا strictement positif تاهو. Donc هادشي كامل strictement positif. باينة القضية. Donc غادي نقول et puisque exponentielle moins x بشوية علينا strictement positif. Quel que soit x appartient à R, quel que soit x appartient à R plus étoile, et racine de exponentielle moins x moins exponentielle moins 2x supérieur strictement à 0, quel que soit x appartient à R plus étoile, donc exponentielle moins x sur 2 fois racine de exponentielle moins x moins exponentielle moins 2x à des comptes supérieurs strictement à 0, quel que soit x appartient à R étoile plus. بدأ نبين لكم هذا الشيء باش تفهموا مزيان داكوغ. اما نقدر نجي ونكتبها لي ديريكت مي كتبت بلي اكسبونسيال اكس ستريكتومون بوزيتيف بوحدها وهادي ستريكتومون بوزيتيف بوحدها باش تفهموا منين كيفاش عرفت بلي هادي راه ستريكتومون بوزيتيف. داكوغ مزيان. الوغ le signe de f prime, donc le signe de f prime est celui de quoi? De l'expression de exponentielle moins x moins 1, d'accord? Donc le signe de f prime, le signe de l'expression, donc est celui de exponentielle moins x moins 1, d'accord? Donc on a le معادلة f prime de x est égal à 0. Donc هادشي implique إذا كانت قلنا le signe ديال f prime هو le signe de exponentielle moins x moins 1. Donc إذا كانت f prime كتساوي 0, donc forcément 2 exponentielle moins x moins 1 هو اللي غادي يكون est égal à 0. فهمتي؟ Parce que exponentielle moins x sur 2 fois racine de exponentielle moins x moins exponentielle moins 2x هو strictement positif. Donc f prime de x ça تساوي 0, donc forcément هذا هو اللي كيساوي 0, d'accord? Donc c'est simple. Donc عطيتينا de exponentielle moins x نجيو moins 1 الجهة الأخرى تولي 1. كيعطينا exponentielle moins x نزيدو جوج لتحت تولي est égal à 1 sur 2. Donc moins x est égal à ln de 1 sur 2. Ok? La propriété de l'exponentielle. هادشي كيعطينا بلي x est égal à moins ln de 1 sur 2.
هادشي اللي كيعطينا بلي x est égal à moins entre parenthèses moins ln de 2 parce que ln de 1 sur 2 c'est moins ln de 2, d'accord. Donc x est égal à ln de 2 صافي. دونك هنا دابا غادي نشوفو لو سيني ديال f prime de x. غادي نبداو، غادي نقول ici si غادي نقول ici 2 exponentielle x moins 1 supérieur ou égal à 0. ok. دونك هادشي شنو كيعني هنا؟ هادشي امبليك بلي 2 fois exponentielle moins x غادي تكون supérieur ou égal à 1. ok. دونك هادشي سو امبليك بلي exponentielle moins x غادي تكون supérieur ou égal à 1 sur 2. ok. دونك هادشي شنو غادي يعطينا؟ غادي يعطينا بلي moins x supérieur ou égal à ln de 1 sur 2. ok. دونك هادشي غادي يعطينا بلي moins x غادي تكون supérieur ou égal à ln de 1 sur 2 اللي هي moins ln de 2. دونك هادشي شنو كيعطينا هادشي هذا؟ بلي x غادي تكون inférieur ou égal à ln de 2. دونك لقينا بلي 2 exponentielle x moins 1 كتكون supérieur ou égal à 0 إلا كانت x تنتمي للمجال moins l'infini إلا de 2. ok. دونك هادشي كيعطينا بلي x appartient à l'intervalle moins l'infini ln de 2. الأخرى غادي نقولو ليه 2 exponentielle moins x moins 1 كتكون inférieur ou égal à 0 إلا كانت inférieur ou égal à 0. دونك هادشي implique بلي 2 exponentielle moins x غادي تكون inférieur ou égal à 1. دونك هادشي implique بلي exponentielle moins x غادي تكون inférieur ou égal à 1 sur 2. ok. دونك هادشي كيكافئ لينا بلي moins x غادي تكون inférieur ou égal à ln de 1 sur 2. ok. دونك هادشي implique ها هي شتيها ها هما لي بروسيدور. دونك هادشي implique بلي moins x غادي تكون inférieur ou égal à moins ln de 2. ce qui implique finalement بلي x غادي تكون supérieur ou égal à ln de 2. مزيان. دونك x appartient à l'intervalle ln de 2 plus l'infini. دونك إلا كانت x appartient à l'intervalle ln de 2 plus l'infini جوج exponentielle moins x moins 1 كتكون inférieur ou égal à 0. دابا غادي نرسمو لو طابلو د سيني ومنو غادي نخرجو الطابلو د فارياسيون. اوكي اللي طلبو لنا. دونك ها هو الطابلو د سيني. دونك هنا عندنا x 2 exponentielle x moins 1 دونك عندنا moins l'infini كتنعدم في ln de 2 وهنا عندنا بلس l'infini. باردون هنا هنايا 0. داكوغ باردون هنا هنايا 0 ما عندناش هنايا moins l'infini. je m'excuse هنا عندنا 0. داكوغ هنا عندنا 0. je m'excuse. ok ما عندناش ln de 2 parce que la fonction est définie sur l'intervalle 0 plus l'infini. ok donc هنا عندنا ln de 2 هي كتنعدم هنايا و aussi f' كتنعدم في ln de 2 parce que le signe ديال f' هو le signe ديال 2 exponentielle moins x moins 1. ok مزيان. دونك قلنا من 0 حتى ln de 2 2 exponentielle moins x moins 1 كتكون بوزيتيف وهنايا بيان سور كيما قلنا كتكون نيجاتيف. بينا هذيك الساعات. اوكي ها هي x appartient x supérieur ou égal à ln de 2. دونك امتى الا كانت x supérieur ou égal à ln de 2 ياك قلنا 2 exponentielle x 2 exponentielle moins x moins 1 كتكون نيجاتيف. وإلا كانت x appartient à l'intervalle 0 ln de 2 كتكون 2 exponentielle moins x moins 1 بوزيتيف. مزيان. دونك هنا عندنا لو سيني ديال هادي هو لو سيني ديال اف بريم. دونك ها هي دابا غادي ساهل علينا نحدو طابلو الفارياسيون ابارتيغ من لو سيني ديال اف بريم. اوكي دونك اف دو اكس طابلو دو فارياسيون. هنا بيان سور جو ميكسكوز هنايا اف بريم ما معرفاش في زيرو. داكوغ اوكي دونك اف دو زيرو كيما قلنا هي زيرو
دونك هنايا عندنا ln de 2 هي عندنا f de ln de 2 داكوغ، و ليميت بلس لانفيني هي شحال هي زيرو داكوغ. مزيان دونك ها هي بحال هكا اوكي وبحال هكا مزيان. دونك ستريكتومون كرواسونت في 0 ln de 2 وديك كرواسونت في ln de 2 بلس لانفيني. نحسبو ln de 2 نشوف f de ln de 2 شحال كتساوي. f de ln de 2 كتساوي هي racine de exponentielle moins ln de 2 moins exponentielle moins 2 ln de 2 اوكي. دونك شحال كيساوي لنا هادشي هذا racine exponentielle moins ln de 2 هي شحال هي 1 sur 2 اوكي. 2 à la puissance moins 1 هي 1 sur 2 moins exponentielle moins 2 ln de 2 هي exponentielle هي 2 à la puissance moins 2 ok. 2 à la puissance moins 2 هي 1 sur 4 ok. ها هي باش كاع تأكد exponentielle moins 2 ln de 2 هي 1 sur 4 ok. مزيان باسكو كنعرفو بلي exponentielle a fois ln de x est égal à x à la puissance a ok. مزيان دونك شحال كيعطينا هادشي هذا 1 sur 2 هي 2 sur 4 2 sur 4 moins 1 sur 4 كتعطيك racine de 1 sur 4 اللي هي 1 sur 2 داكوغ. مزيان دونك شوف نعاودو نتأكدو racine de 1 sur 2 moins 1 sur 4 غتعطيك 1 sur 2 اوكي. دونك هادي كتساوي 1 sur 2 دونك اف دائما بوزيتيف داكوغ باسكو القيمة القصوى ديالها هي 1 sur 2 وما كتنزلش على الصفر، يعني دائما سي اف لا فوق محور الأفاصيل au-dessus de l'axe des abscisses اوكي. يعني اف توجور بوزيتيف يعني ان سي اف فوق محور الأفاصيل بكل بساطة. هادي معلومة غادي ناخدوها من جدول التغيرات بأن اف دائما موجبة باسكو إلا نزلات كتنزل للصفر ولا كاع طلعت تطلع حتى لواحد على جوج فهمتي. يعني ما كتفوتش واحد على جوج وما كتنزلش على الصفر، ما كتطلع على واحد على جوج وما كتنزل على الصفر واخا داكوغ. هادي غير واحد الفكرة غادي ناخدوها على الدالة على المنحنى داكوغ. دونك دابا غادي نرسمو سي اف لو كاتريام كيستيون قالك رسم سي اف فاحنا دابا غادي نرسمو. دونك بلا ما نرسمو الجهة الأخرى غادي نرسمو غير هنايا. أنا ماغاديش نديرو هنايا باسكو الدالة معرفة من زيرو حتى بلوس لانفيني. دونك غنديرو واحد لو غوبير لي هو أورتونورمي ديريكت. دونك عندنا هنايا جي وهنا عندنا او وهنا عندنا اي تلك بحيث المنظم ديال اي كيساوي المنظم ديال جي كيساوي واحد اوكي. واحد سنتيمتر حنا خدينا واحد سنتيمتر اوكي. دونك هنا عندنا 2 3 4 5 2 3 4 5 وهنا هنايا 1 2 3 4 5 اوكي. دونك نشوفو المعطيات اشنو عندنا. دي دو اف كما قلنا 0 بلس لانفيني الصورة ديال 0 هي 0 داكوغ. قلنا بانها غير قابلة للاشتقاق في الصفر وقلنا بانها كتقبل نصف مماس عمودي يعني vertical un demi tangente verticale à droite du point O اللي هي 0 0 orienté vers le haut يعني انه موجه نحو الاعلى. ها هو نصف مماس عمودي موجه نحو الاعلى وهذا شتي ها هو نصف مماس عمودي موجه نحو الاعلى. وعندنا لقينا بلي اف اي كونتينيو ا دوات دو زيرو يعني انها متصله على يمين الصفر واصلا لها معرفه داكوغ. معرفه ومتصله ولكن غير قابله للاشتقاق على يمين الصفر. مزيان دونك ثم جدول التغيرات. اشنو لقينا في جدول التغيرات؟ لقينا فيه بلي الداله تزايديه من 0 حتى ال ديال 2 ال ديال 2 تقريبا شحال كتساوي 0.69 هي 0.7 دونك 0.7 يعني تقريبا هنايا ها هي 0.7
و اف دو ال ان دو دو هي 1/2. دونك ها هي 1/2 اللي هي 0.5. دونك ها هي داكوغ. و المعادلة ديال المماس في ال ان ديال هي المعادلة ديال المماس في ال ان ديال جوج هي اف بريم ديال ال ان ديال جوج فاكتور دو اكس موان ال ان ديال جوج بلس اف ديال ال ان ديال جوج. دونك اف بريم ديال ال ان ديال جوج شحال كيساوي لينا؟ كيساوي لينا هو زيرو باسكو قلنا اف بريم دو اكس كتنعدم في ال ان ديال جوج. دونك اف بريم ديال ال ان ديال جوج تيساوي زيرو. دونك هذا كلشي مشى للزيرو. دونك كتعطيك في الاخير اف ديال ال ان ديال جوج اللي هي 1/2. دونك سي اف اشنو هو التأويل الهندسي ديال هاد النتيجات؟ سي كو ان المنحنى يقبل مماس افقي يعني ان طونجونت اوريزونتال في النقطة ال ان ديال جوج اف ال ان ديال جوج اللي هي اف ال ان ديال جوج تساوي 1/2. اوكي. دونك هنا عندنا واحد المماس افقي. ها هو شتي مماس افقي. ها هو شتي. قلنا الدالة التزايدية من زيرو حتى ال ان ديال جوج. داكوغ. من زيرو حتى ال ان ديال جوج الدالة تزايدية. دونك هاهي الدالة تزايدية. دونك عندنا نصف مماس عمودي ها هو بحال هكا شتي نصف مماس عمودي والدالة تزايدية شتي. ثم هنايا من 1/2 حتى لبلس لانفيني من ال ان ديال جوج حتى لبلس لانفيني قلنا الدالة تناقصية وغادية الصفر. غادية الصفر كمقارب افقي باسكو خرجت لنا ليميتون اكس طون بلس لانفيني ديال اف دو اكس تساوي صفر. يعني ان السي اف يقبل. هنا راه ما طلبهاش لينا في التمرين ولكن خصك انت تكون عارف بانه ان ليميتون اكس ليميت بلس لانفيني ديال اف دو اكس تساوي زيرو. دونك السي اف ادمي ان اسامبتوت horizontal au voisinage de plus l'infini. D'accord. Son équation هي y يساوي صفر. داكوغ. دونك هنايا عندنا الدالة تزايدية ثم من ال ان ديال جوج حتى لبلس لانفيني عندنا الدالة عندنا ال ان ديال جوج. داكوغ. ثم من ال ان ديال جوج حتى لبلس لانفيني عندنا الدالة تناقصية وغادية كمقارب مائل باتجاه بلس او voisinage de plus l'infini. دونك ها هو المماس عاوتاني وغادية الدالة تناقصية وعندنا هنايا واحد المقارب. هاهي شتيها بحال هكا. ها هو شتي عندنا هنايا مقارب. داكوغ. دونك هذا هو السي اف. دونك سالينا التمرين والله يوفق الجميع.